السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساءكم حب، مساءكم انتماء لهذا الوطن، انتماء. ولائي للوطن ما له حدود ولا عليه سياج، ولا وزتني ظروفي أطوف خطوطها الحمراء، أسافر في فضاءات القصايد وانتماء إسراج، حزمته قبل لحزم للسفر أشيائي الأخرى، كتبته عن قناعة ما كتبته لني المحتاج. وطن توجني بعز وشرف والعز ما يشرى، لو اني صرت في عداد الجماجم ما خلعت التاج، ولو تعصف بي الريح العواتي مستحيل اذرى، ثباتي من ثبات جباله انثارت عليها اعجاج، تصد الذاريات من الغبار وتحضن الصحراء، تشكل منها لوحة وتناغمها على المنهاج، مثل ما تناغمت صحراء بدية مع جبال إبرة. وطن وطن صارت تضاريسة، وطن صارت تضاريسة، قلاع شامخة وبراج، مآذن باسقة ثمرت أهلها جنة كبرى، من أول عهد صارت له شرايين القلوب أفلاج، توضأ وافترش قطعة نعيم خارطة قفرة على أرض جدايلها المحيط، ومشطها من ساج نوارسها على كل المواني، من أول عهد صارت له شرايين القلوب أفلاج، توضى وافترش قطعة نعيم خارطة قفرة على أرض جدايلها المحيط، ومشطها من ساج نوارسها على كل المواني، تاركة ذكرى تطل الشمس تعصر نورها البكر، ويد الأمواج تقوم وتهمز أكتاف الشواطئ عن تعب مسرى. وطن وطن هذا الكيان المنتشي في كل يوم بلاج، وطن هذا الكيان المنتشي في كل يوم بلاج، تهيأ وزع الرزق الطيورة قبل لا تدرى، جلس في كرسي السلم بعيدا عن صخب وزعاج، قبض له صفحة العالم تمعنها وهو يقرأ، ولو انه تكلم ما تكلم عن هوى ومزاج، حسب خطواته وصارت تجيب الفخر والبشرى، ترفع ترفع عن كلام الناقصين وعن حكي الهراج، وصد الفتنة اللي ما لقت في طينته مجرى، عشقته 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 وانتمائي أحبكه في فكري النساج، قصيدة تلبس رمال الصحاري واحة خضراء، وندري لو كتبته ما كتبته لأنها المحتاج، وطن في هيبته أكبر من المدح ومن الإطراء. شكرا.